الشيخ الآن سيقول المقطع كاملا كله وسيبدأ في المباهلة بنفسه، ثم يعود ياسر الحبيب يقول المقطع كاملا ويبدأ بنفسه. اتفقنا؟ جيد جيد جيد. خلاص، وتنتهي بعد ذلك المباهلة. أي نعم. لا. طيب اتفضل يا شيخنا مرة أخرى كاملة تبدأ فيها بنفسك ثم تنتهي إلى نهاية الفقرة. اللهم رب السماوات السبع ورب الأراضين السبع عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم. إن كان محمد بن عبد الرحمن الكوس جحد حقا وادعى باطلا فأنزل عليه حسبانا من السماء أو عذابا أليما. وإن كان محمد بن عبد الرحمن وإن كان ياسر بن يحيى الحبيب جحد حقا وادعى باطلا فأنزل عليه حسبان من السماء أو عذابا أليما. اللهم إن كان ياسر بن يحيى الحبيب جحد حقا وأقر بباطل فأصبه. ابدأ في محمد بن عبد الرحمن الكوس بعدين ياسر الحبيب. طيب وحضرتك ابدأ ثلاث مرات بداية. باسم فضيلتك طيب. وبعدين باسمي. طيب. البداية. نعم سنعيد، نقول من الأول. شوف. البداية بعد اللهم رب السماوات السبع ورب الأراضين السبع عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم. إن كان محمد بن عبد الرحمن الكوس جحد حقا وادعى باطلا فأنزل عليه حسبانا من السماء أو عذابا أليما. اللهم إن كان محمد بن عبد الرحمن ياسر بن الحبيب. إن كان ياسر الحبيب جحد حقا وأقر بباطل فأصبه بحسبان من السماء أو بعذاب من عندك. وإن كان بعد كده محمد. وإن كان محمد بن عبد الرحمن الكوس جحد حقا وأقر بباطل فأصبه بحسبان من السماء أو بعذاب من عندك. اللهم رب السماوات السبع ورب الأراضين السبع ورب العرش العظيم. إن كان ياسر بن يحيى الحبيب جحد حقا وكفر به فأنزل عليه حسبان من السماء أو عذابا أليما. وإن كان محمد بن عبد الرحمن جحد الحق وكفر به فأنزل عليه حسبانا من السماء. ياسر أول شيء ابدأ في اسمك وبعدين. لا احنا الآن كده مرتبين، أرجو أنك تنصت. لا الأمر ماشي كويس، لا تقاطعنا أرجوك. الأمر ماشي صح كده، يبدأ باسمه ثم اسم ياسر. اسمعوا لا تضيعوا هذه. لا تفعل أنت ذلك. الشيخ بدأ كما قلنا باسمه ثم تلا بعد ذلك اسمك. مرة أخرى يعني عليه أن يبدل الأسماء، فليكتبها الآن. أي مكان وجد فيه ياسر بن يحيى الحبيب يحذفه يجعل فيه محمد بن عبد الرحمن الكوس. أي مكان وجد فيه محمد بن عبد الرحمن الكوس يحذفه يجعل فيه ياسر الحبيب. انتهينا. وهذا ما نفعله. مرة أخرى لا تنفعل، بس لا تنفعل، أنت معروف بالهدوء. لا تنفعل. الآن دقيقة فليكتب الآن. لا تنفعل، بس أنت ليه متوتر؟ لا يقع مثل هذا. لا بس لا تظهر توترك أمام الناس وأكمل المباهلة للآخر. لا تنفعل. اتفضل الشيخ يقول من الأول مرة ثانية. كل ياسر الحبيب نكتب محمد. أيوه. اللهم واسمه يكون بعد اسمك. طيب. اللهم هو يخطئ في الصيغة. كان يفترض أنه من البداية يكون كل شيء مرتبا عند كل شيء مرتب الآن. كل شيء مرتب. لا تفتح مجالات المهترة. اسمع الآن من فضلك والترتيب كما اتفقنا الآن. هو سيبدأ الشيخ بنفسه ثم يذكر اسمك. يلا خليه يبدأ. أيوة تفضل. اسمع من فضلك، أنصت ولا تقاطع من فضلك. اللهم رب السماوات السبع ورب الأراضين السبع عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم. إن كان محمد بن عبد الرحمن جحد حقا، محمد عبد الرحمن الكوس جحد حقا وادعى باطلا فأنزل عليه حسبانا من السماء أو عذابا أليما. ماشي. وإن كان ياسر ابن يحيى الحبيب جحد حقا وادعى باطلا فأنزل عليه حسبان من السماء أو عذابا أليما. اللهم إن كان محمد بن عبد الرحمن جحد حقا وأقر بباطل فأصبه بحسبان من السماء أو بعذاب من عندك. وإن كان ياسر بن يحيى الحبيب جحد حقا وأقر بباطل فأصبه بحسبان من السماء أو بعذاب من عندك. اللهم رب السماوات السبع ورب الأراضين السبع ورب العرش العظيم. إن كان محمد بن عبد الرحمن الكوس جحد الحق وكفر به فأنزل عليه حسبان من السماء أو عذابا أليما. وإن كان ياسر بن يحيى الحبيب جحد الحق وكفر به فأنزل عليه حسبان من السماء أو عذابا أليما. برئت من حول الله وقوته وألجئت إلى حولي وقوتي إن لم يكن أبو بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة
في الجنة، أبرأ إلى الله من حوله وقوته، وألجأ إلى حوله وقوته إن لم أكن على الحق في ذلك، وإني لصادق بر فيما أقول. نعم، شكر الله جزاك لك. الله خير. الآن الصيغة قيلت سليمة. الحين سماحة الشيخ يعيد الصيغة. أيوة نعم، تفضل سماحة الشيخ يعيد الصيغة المرة الأخيرة، المرة النهائية. نعم. تكون منتهية المباهلة على هذا الوضع. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع، عالم الغيب والشهادة الرحمن الرحيم. إن كان ياسر بن يحيى الحبيب جحد حقا وادعى باطلا، فأنزل عليه حسبانا من السماء أو عذابا أليما. وإن كان محمد بن عبد الرحمن الكوس جحد حقا وادعى باطلا، فأنزل عليه حسبانا من السماء أو عذابا أليما. اللهم إن كان ياسر بن يحيى الحبيب جحد حقا وأقر بباطل، فأصبه بحسبان من السماء أو بعذاب من عندك. وإن كان محمد بن عبد الرحمن الكوس جحد حقا وأقر بباطل، فأصبه بحسبان من السماء أو بعذاب من عندك. اللهم رب السماوات السبع ورب الأرضين السبع ورب العرش العظيم، إن كان ياسر بن يحيى الحبيب جحد الحق وكفر به، فأنزل عليه حسبانا من السماء أو عذابا أليما. وإن كان محمد بن عبد الرحمن الكوس جحد الحق وكفر به، فأنزل عليه حسبانا من السماء أو عذابا أليما. برئت من حول الله وقوته وألجئت إلى حولي وقوتي، إن لم يكن أبو بكر وعمر وعثمان وعائشة وحفصة في النار، أبرأ إلى الله من حوله وقوته، وألجأ إلى حولي وقوتي إن لم أكن على الحق في ذلك، وإني لصادق بر فيما أقول، والحمد لله رب العالمين. نصر الله من نصر محمدا. نعم، وآله شكرا لك. وهكذا انتهت المباهلة بين الشيخ محمد بن عبد الرحمن الكوفي